السيدة من الناس ديالنا اللي في الخارج، المغاربة اللي في الخارج، واحد السيدة اتصلت بيا من اوروبا، قالت لي ولدي مريض عنده التوحد. التوحد راه معروف، داك المرض المزمن، داك المرض اللي تيشد بعد الدراري الصغار وتيطول معاهم حياتهم كاملة، والدري مسكين ما تعرف والو، ما تيدير حتى حاجة ما والو. قالت لك تيبقى يشوف لما تكون الحلقات ديالي تيجي وتيبقى يشوف وتيعجبوه بزاف. وقالت لي تيجرها تيقول لها ماما اجي تشوفيها، هو جاها هو جاها هو جا عليا انا. وقالت لي عافاك اسيدي راه من التوحد تعرف تنعاني معاه، عافاك الا ما ذكروا في شي حلقة ديالك. انا تنذكروا اليوم وتنقول ليه لاباس عليك اولدي والله يشافيك اولدي وانت عزيز اولدي عندنا، وغنذكرك في الحلقة الجاية وغنذكرك في الحلقة الجاية حتى امك تقول لي بارك عليه. وتنقول للناس اللي عندهم وليدات عندهم التوحد بحال الوليد هذا، او عنده ولده منغوليا ولا عنده معوق ودري صغار، الله يحسن عوانكم، الله يحسن عوانكم معاهم، ولكن الله راه تيشوف، وهذا الصبر ديالكم مع هاد الدراري غيخلصكم الله، والله راه بجنكم، وراه هذيك حسنه عطاها لكم الله، حسنه من عنده، هذاك هو باش غتدخلوا الجنة، هذاك هو الجواز وال passeport باش غتدخلوا الجنة. هي ديك التربية ديال الدري مسكين اللي معوق، والدري اللي عنده التوحد، والدري اللي هو mongolien، هاد الدراري مساكن اللي في حياتهم ما سبقوا صالحين والو، حتى في المستقبل ما صالحين لوالو، استغفر الله العظيم. اللي مشاكل مع التربية ديالهم، مشاكل ديال المعيشة ديالهم، والناس تيقول الله يحسن العوان مع ولدها، الله يحسن العوان مع وليدها. وتنقول لكم راه الله اللي غيجازيكم، وهذيك راه حسنه عطيها لكم الله في الدنيا، حسنه فرحتكم بها. ربيو هاد الوليدات وخذوا بيدهم وحنوا عليهم. وكما قلت يا لاله هاد الوليد عندك فيه عنده التوحد، وقلت لي ذكروا، غادي نذكروا وغنعاود نذكروا وغنعاود نذكروا، وهاد المرة الجاية غنذكرك بالسميه الا انت متفقه، ونذكر بسميته. يمكن لك تتصلي بيا باش نقول سميتو وسميتك والمدينة ديالك وفين ساكنة، ونبقى نعيط لك كل مرة بسميتو. تنشكر بعض الفنانة اللي هضروا معايا، وتنشكر بعض المثقفين اللي هضروا معايا، وعلى راسهم السي عبد الحق مبسيط، السي عبد الحق الدكتور عبد الحق مبسيط، اللي عطاني مسكين واحد الدعامه نتكى عليها، وعرفني على نفسي من خلال الكلام ديالو، عرفني على نفسي وعرفني على هادشي اللي تندير دابا، ودفعني وشجعني من خلال الكلام ديالو، بين لي بان تيقول لي زيد للقدام، زيد للقدام، غادي في المسار الصحيح. تنشكرك استاذي، وراني غنجعل منك مستشار، ديما غنستشر معاك، لان الثقافة ديالك والوعي ديالك والنصائح اللي عطيتيني انا محتاج ليهم اليوم بزاف، ومحتاج لك السي عبد الحق. شكرا. نبداو الحلقة ديالنا. اربعة ديال الصحاب خدامين في الجزاره، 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 اربعة الصحاب جزاره، ولكن جزاره ديال السواق، تيمشيو للسواق، تيخدموا في السواق، تيذبحوا، تيفرقوا البهيم على مواليهم، من تيساليو تا هما تياخذوا واحد الطرف ديال اللحم تيبيعوه. حنا تنعرفوا اللحم ديال السواق تيكون من السوق للسوق، هو طابله وقيطون ولا طابله ومضل، وتحت منه تيخدموا. حنا تنعرفوا الكفتة ديال السوق اللي تياكلوا الناس في السوق. كانت بكري الكفتة في السوق، راكم تتعرفوا السواق المغربية كيفاش كانت، ديك الكفتة التقليدية كانوا تيخدموا، تيحطوا اللحم وتيضربوه بدوك المقاد، واحد من هنا واحد من هنا، تيضربوا طاق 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 طاق، تنسمعوهم في السوق لما تندخلوا تنعرفوا الاماكن ديالهم غير بالضرب ديالهم، طاف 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 طاف، تتعرفوا راهم كاينين هنايا. وكانوا هاد الناس وباقيين تيبيعوا الكفتة في السواق، تياكلوها الناس، تيشويوها تياكلوها. اليوم ما بقيتش تنشوف المقده بزاف الا في الاسواق النائية، ولكن ملي تنشوفوا الكفتة تيدوروها بيديهم، لان السوق ما فيش الضو، تيخدموا واحد الماكينة غير بيديهم. وهنا نقول خص الانسان ديك الكفتة ديال السوق يفكر شوية عاد ياكلها، يفكر شوية، لان شوية كاين انعدام النظافة، شوية كاين اللحم مشكوك فيه، شوية دوك الناس تيكونوا راكم تشوفوا الطابليات ديالهم مسخين، داك ال matériel ديالهم مسخ، الله يحفظ وصافي. شحال من واحد اللي مرض بديك الكفتة ديال الاسواق، يمكن لكم تاكلوها الا متيقنين في شي انسان متيقنين فيه، وشتو ضفارو ويدي وطابليتو ومنقي وديك الماكينة نقية وداك الشيء ربما. اما الاغلبية راه ما منقيين شيء، ما منقيين شيء. واش تيقولوا هاد الكفتة واخا تكون فيها شي حاجة غادي تحرق في العافية وغتشوفها في العافية ما يبقى فيها والو. غلط غلط. اذا كانت هازه شي ميكروب واعر واخا داك الميكروب دوز في العافية راه غادي يبقى. ولا ذكر ديال هاد الكفتة ديال السواق، خصنا نعرفوا بان الكفتة. وان الماكينة الكفتة هي اللي تيعولوا عليها الجزاره كاملين في المدينة او في القريه. الكفتة هي تتعتق، تيقول الكفتة تتعتق الجزار. باش تتعتقوا؟ لان كاع داك البقايا ديال اللحم وديك الطريفات وداك الشيء تيرميو في الماكينة باش ما يضيعوا شيء. وثانيا الدخل ديال الكفتة غلا من الدخل ديال اللحم بالنسبة للجزار. الدخل تيدخل الكفتة اكثر من احسن من اللحم يتباع هكاك كيلو ولا كذا ولا كذا. ولكن خص الواحد يرد بالو الكفتة ويرد بالو النظافة مع الكفتة ديال الكفتة. ونوصي الناس surtout الناس الباديه، بعض الناس تيديروا واحد العمل خايب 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 وقبيح. لما تيكون الجزار تيبيع الكفتة surtout في السواق او في المدن اللي فيهم البوادي، تلاحظ واحد القضية ولا حتى شحال من مرة تيكون تيصاوب لهم الكفتة او تيدير لهم ديك العطريه، ومرة مرة تيقول شي واحد انا نشوفهم تما تيدير هاك هاك شد هاك، تيعطيهم كفته خضراء تياكلوها. سولوا الاطباء وسولوا الناس تيعرفوا، راه الكفتة الخضراء اخطر ما كاين، خطيرة، surtout الا دخلت كلاها الواحد هو جيعان وكلا داك اللحم جيعان وما تبعوش ديك الساعة بالماكله، راه داك اللحم مع ديك السخونيه تلقى في الذات ديالنا داخل تيدير واحد الميكروب خطير. الواحد ما ياكلش اللحم خضر، حنا ما عطاناش الله ناكل اللحم خضر، وما تاكلوش الكفتة الخضراء. شي واحد تيقول راه ندوق تيبقى يعطيه. تنشوفهم في السواق وداك الشيء العروبية، الناس القرى والناس اللي ما عارفين شيء حتى من صحاب المدن، تيطحن الكفتة وتعطيه يذوق، تعطيه طرف تيقول له كولو ديال الكفتة خضراء، راه ما مزيانه شيء، ما مزيان شيء. تتهز واحد الميكروب خطير الا دخلت للذات ولقات الذات خاوية. وهذا الشيء بالتجريب سبب في الموت ديال بعض الناس، والله الا الموت. وسولنا اطباء وسولنا الناس تيعرفوا، قال لك ايه ما خصهاش تاكل كفته خضراء واللحم ما خصوش تاكل خضر، انسان ما عطاش الله ياكل لحم خضر. على ديك الكفتة ديال السواق انا تعرفوا ديك الخرجات ديالي، تنخرج ترجع ناخذ منكم واحد الابتسامة. كنا في الشرطة القضائية وكنا واحد السوق سميتو سوق اثنين، كان تابع للمدينة كنا خدامين فيها. وكنا ديك الساعة تعقلوا على les heures de bureau، كنا تنخدموا 8 ل 12، 2:30 ل 6، ما كان شيء les heures continues بحال دابا ال système canadien من 8 ل 4:30 ولا من 9 ل 4:30، ما كان شيء. وكنا مع 12 تنخرجوا تنمشيو داك السوق قريب لينا، ولفنا واحد السيد تاكل عنده الكفتة في السوق، تاكل الكفتة. وكانت واحد الكفتة عنده بنينه، هذيك الكفتة بنينه وحده الزبدة، تيدير الكفتة تيدير لنا الخبز وفي الكفتة ولا في الطبسيل تيدير مع الزبدة، ديك الزبدة تدو فوق الكفتة. بعض المرات تنشهي بعض الناس بحال هكا، ولكن غتسمعوا الاخر ديالها ما تبقاوش مشهيين الكفتة. وكنا تمشيو ناكلو، كنا حتى نمشيو خمسة ستة ديال البوليس ديما، يلاه نطلعوا للسوق ناكلو كفته، يلاه ناكلو كفته. عرفت سميتو هو عيولان، ما عرفتش شي هضره سميتو بحال هكا، كان غليظ واحد مول الكفتة والناس تيخدموا معاه ديما تناكلو عنده الكفتة. وكانت الكفتة ديك الساعة تيضربوها بك طاف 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 ديك المقده وبنين الكفتة، ما يمكنش نهار السوق ما ناكلوهاش، ما يمكنش. وكان تيتهلا فينا حيت حنا بوليس، واخا تنخلصوه واخا تنكون ناكلو تيجبد لك زيدك هذا، زيدك انت هذا، زيدك. واحد النهار ويبنا مدخلين l'APJ دار ليه les menottes ومدخلينو شي وحدين. اويلي هذا صاحبنا مول الكفتة مالو؟ حنا قلنا سرق شي بهيمة ولا شي حاجه. سولنا دوك الاخوان اللي مدخلين قلنا له مالو؟ قال لك اودي راه شدينا في التلبوس، هو واحد العصابة ديالو تيذبحوا البغال، تيجيبوا بغال تيذبحوه، داك البغال تيفرقوه طرف، كل واحد تيدي بغال للسوق. كنا تاكلوا الكفتة ديال البغل والعجب بنينه الكفتة ديال البغل كانت عجبانه. انا قلت له كنا خليتو الراجل يبيع ديك، اسمحوا لي، الكفتة ديال البغل كانت عجبانه، كنا تناكلوها. وبزاف تيخدموا هاد الكفتة في السواق، دوك السواق الغابرة تيبيعوا هاد الكفتة ديال المحروم. ما معنى المحروم؟ تيسميوه الناس ديال البيعة والشرايه ديال البهيم اللي تيبيعوا الكسيبه وداك الشيء. المحروم هو الحمير والبغال والخيول، هما هذا. وانا ما تنقول شيء الحمير والبغال وهذا، تنقول وحاشاكم الحمار، حاشاكم، ما تنقولهاش. ان الله من ذكر الحمير في القران وما ذكر الخيول وما ذكر هذا، ما قالش حاشاكم. حنا ما عرفت لزدناها بحال هما ما عرفت نجاسة ولا شي حومه شي حاجة خايبة ما خصهاش تذكر ولا كذا. الحمير والبغال والخيول بزاف الناس هادوك تيبيعوا المحروم وتنعرفوا عليهم وهضرنا معاهم، كدير بزاف يدوزوا داك اللحم ديال في الكفتة، تيدوزوا داك اللحم ديال هاد البهائم هادو. وخصنا نردوا بالنا، كاين بعض الجزاره تيستغل تيديروا هاد اللعيبات هادو، تيديروا حتى في اللحم تيديرهم. كاين بعض الجزاره ان دوك المحروم، هاد ما يسمى بالمحروم رخاص شوية على البقر، وهو كان تيدير لنا اللحم ديال كان تيدير اللحم ديال البغل وشدوه عنده بغل وتيذبحوه وتيجيبوه تيعطيه لينا، وكان تيدير مع داك البزار والكمون والبصات كيجي فن داك البغل هذاك. لا لا كنا خليتوه كون كاع ما قلتوها لينا. كما قالوا لنا بقى فينا، واخا تشد بقى فينا على ذاك اللحم ديال. واحد النهار الرئيس ديالنا كان في واحد الاجتماع قال لنا عليها وليتو مضبعين، هذاك الكفتة ديال ديك خينا وليتو مضبعين تاكلوا الكفتة ديال البغل. اي والله. الله نكملوا الحديث ديالنا. كانوا هاد الربعه هادو كما قلت تيخدموا مع الجزاره وتيخدموا هاد الشيء هذا. ومن بعد طاحت عليهم واحد الفكره، قالوا اجي ما نديروا واحد الماكينة ديال الكفتة ونخدموا كفته على خاطرنا هنايا. شراو ماكينة ديال الكفتة وبقاو تيخدموا الكفتة، وهذا تيشوي، هذا تيصوب ديال الناس، هذا. ولكن داك اللحم كامل ديالاش؟ ديال المحروم، اما ديال الحشاك محمار وديال بغل ولا ديال العود، تيدبروا فيهم، تيذبحوهم، تيجيبوهم، تيديروا هذا، وخدامين الكفتة وداروا كيطون كبير وخدامين. حتى ساقوا لهم الناس اخبار، تاكد منهم المخزن تيديروا داك الشيء، هما يلقيو عليهم القبض وقدموا المحكمة ومشاو للحبس. تشدوا ومشاو للحبس. مشاو للحبس. واحد فيهم في الحبس تعرف مع واحد خينا مروج ديال المخدرات، تاجر في المخدرات، كان تاجر على الصعيد ماشي على الصعيد الوطني، الصعيد العالمي. كان مثلا تيتعامل مع سبليون وتيتعامل مع فرنسا، تيصيفطوا من الحشيش. كان واحد مروج كبير، business كبير كما تنقولوا، وبقى خدام عنده planton. شنو هي planton؟ تيتسخريه في الحبس كما تيقول محبسيه. بعض المرات تندخل لكم des mots techniques اللي هما بعد الكلام تندخل لكم اللي تيهضر في الحبس. دابا في الحبس اذا كان شي واحد لاباس عليه ودخل الحبس مرفح مزيان، تيخدم شي واحد من المساجن، كيخدم عنده، تيجفف ليه تما، تيطيب ليه الكاميلات، تيدير ليه، وعايش معاه، تيدور معاه، الاخر لاباس عليه، دخلوا الفلوس، تيصيفطوا لعائلته الفلوس، الحمد لله. حق حقوق السجين راه تيدخلوا ليه فلوسو، لان اليوم ما بقاتش الماكلة تجي من برا، ولات الماكلة داخل السجن، ولاو حوانت في السجون، كل حانوت فيه، كل سجن فيه واحد épicerie ولا حانوت، اللي بغى يتقدى شي حاجة يتقداها لداخل. يعني خصها اليوم تنقول للشباب اليوم الا كنت وليدي تتقلب على الجريمة وتقلب على شي حاجة، الحبس راه ولا تا هو تيبغي الفلوس. قول لامك تجيب لك 30 فرانك في السيمانة ولا 40 فرانك ولا 50 فرانك. اما لما كان دار عندكم والديك ما عندهم والو، تدخل سوق راسك. الحبس ولا تيطلب فلوس وقانون تيطلب، كاين حانوت في الحبس، عندك فلوس تتقدى، ما عندك شيء كل ما كان الحبس وسكتنا، او خدم عند شي واحد بحال هذا اللي خدام عند هذا ال business، يا ربي تلقاه. هذاك خينا كان مروج ديال المخدرات، تشد على المخدرات، تشد عليهم وتعرف مع هذاك خينا، داك بزاف تقرب ليه وبقى تيخدم ليه، تيخدمو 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 ويهضر معاه. قال لي ان شاء الله لا خرجنا غتجي تخدم معايا، لا خرجنا انت راه غتسبقني وانا غندوز واحد العام من بعد ولا كذا، بقى معايا في اتصال وكذا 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 وكذا. فعلا بقى معاه في اتصال. لما خرجوا من الحبس بجوج تعرفوا بجوج وتلاقاو بجوج ولاو صحاب بجوج. هذاك التاجر في المخدرات، ذاك نسميوه ال business كما تيسميوه، ذاك ال business دا مع هذاك خينا، عيط عليه وداه الاخر غير من العروبية من ناحية سوق الاربع، هزوه داه، ماشي تنبغي نقول سوق الاربع لا عروبيه ولا ثنايا العروبية، ما العروبية لا والو، غير في مجرد الكلام راه تجي من نواحي سوق الاربع، دوك البوادي او تسمى العروبية او البادية. داه معاه تما. الاخر كتعرف التحرميات ديال الكزاره وديال يذبح البغال ويذبح هذا ويدير الكفتة، ما تعرف والو. مشى مع واحد خينا حرايفي، داه لواحد الناحية ديال واحد ضاحيه ديال مدينة تطوان على جنب البحر، عنده واحد الفيلا تما. ديك الفيلا قال لي شوف هذه الفيلا ديالي، ها هي حلا، قال لي مفرشه وكل شيء فيها، الثلاجة عندنا كل شيء فيها. قال لي في la cave تحت عندي راه كاين الحشيش، عندي الحشيش، غتخدم معايا. الخدمة قال لي ساهله، وين غيجي شي واحد يشري، انت راك ديما عساس في الدار، رد باك الدار، رد باك الجرده هذه، كل شرب، انا من غنجيب البياع والشرايه، جبت السلعة غندخلها، اللي غيجي يديها راه غنوقف انايا. الاخر تجي السلعة تيدخلها لتحت، ما تيجي شي واحد يشري تيوقف معاه هو، تيعطيه 10 كيلو 20 كيلو كذا كذا كذا. هادشي ممنوع، تيمنعوا القانون، بيع الشراء ديال المخدرات ممنوعة، وخا وهادو تيخدموا بطريقة مستورة، ولكن نهار تيطيح تيطيح، نهار تيمشي للحبس تيمشي للحبس، ونهار تيتحكم ب10 سنين تيتحكم ب10 سنين، ونهار تتحكم عليه الديوانه ب1.2 مليار تتحكم عليه 1.2 مليار، يعني 500 مليون 500 مليون. هادشي تنشوفوه، حتى واحد ما يقول راه فالت راه كذا. غادي تشوف واحد طلع، كانوا اسماء كانوا في الشمال طلعوا في المخدرات، طلعوا الفوق، نهار الدولة تتبغيهم تزبروا من تحت تيطيح، تيبقى حتى حاجة، لا حشيش ولا ديور ولا هادي ولا ديك. سبحان الله العظيم، الحرام حرام. الحرام حرام كما بغا يكون الدخل ديالو والمدخول ديالو. الا جمعتي منه فلوس بزاف تخرجك في الدراري وتخرجك في المراة وتخرجك في ولادك، ولا ربي راه القدر ديالو راه كاين والاحكام ديالو راه كاين، تنشوفها في الارض. على اي انا ما تنشجعش الناس تيبيعوا المخدرات ولا نقول لهم كذا كذا. المهم هذاك السيد بقى خدام معاه في البيع وفي الشراء ديال الحشيش وكذا وكذا. واحد النهار، ذاك النهار، واحد النهار جا خينا وجاب واحد cartable ديال الفلوس، sac ديال الفلوس، sac ديال الفلوس عادي بالنسبة للناس تيبيعوا الحشيش، تيبيعوا المخدرات كل كاملة، تيبيعوا الكوكايين، راه sac نهائيا. جاب sac ديال الفلوس فيه تقريبا شي 40 مليون. جا وحط دوك فلوس وبقى تيحسب وتيقد وتيصوب. الاخر كاع تيشوف، هو تيشوف عنده فلوس، ولكن ماشي بحال ذاك النهار. ذاك النهار شاف فلوس بزاف اكثر من اللي مش تيشوف غير enveloppe ولا شي sac عنده فيه، ولا دابا شاف بزاف. قال لي هذيك الفلوس مالها؟ قال لي غدا غندير la banque. مزيان، ندي انا ولا دي انت؟ دابا هذاك المشهور راه تيعاود هذا الكلام اللي تنقول لكم انا، لان هذه القصة هذه انا عارفه شحال دي وقعت، ولكن لما جاو عندنا الدرك واحد الوقت في هذه l'affaire هذه نكملها لكم كامله، ولكن لقيت شاجين كان معاه في البيت اللي هو كان فيه، وهذا الشاجين هضر معايا تيعاود ليا. قال لي هو ندي انا ولا لا؟ غندي انا. الاخر كان تيصيفطوا la banque، كان تيصيفطوا 6 المليون، 10 المليون، 4 المليون، تولي ديال la banque، تعطيه الورقة باش غيدخلها في سميتو، ولكن هذيك فلوس كثيره. الاخر شاف فلوس كثيره، ها هو الدور ليه في الخو، هاد الفلوس ما تمشيش la banque، هادي جابها لي الله. عنده واحد الجنويه عارفه فين كاينه محطوطه، وهذيك الجنويه كانت ديما معاه، لانه تيخليه الاخر عساس تما في فيلا، كان تيستعد الا سمع شي تقرقب في الليل تيخرج بها، لا كانت هذا ديما هي هو سلاحه اللي تيعول عليه في الحماية ديالو. غفلو في الليل تيتكي تيشرب، شرب هو وياه، والاخر تيشرب، والاخر تيشرب وقيص، الاخر تيشرب عادي كما مولف، الاخر لا تيشرب وتعرف اش تيدير، تيتسنى الوجبة تاع ليه تحت واحد الوجبه، هو ينقز ليه فوف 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 بالموس، ذبحو، تيضربو تيضربو تيضربو، هو يقتلو. قتلو، كمدو في واحد ليزار، دفعو تحت واحد الفراش وخلاه تما، وغسل يدو وهز فليسات الصباح ودار ويزيد في حالته. المشكل ديال هاد البزناس، هذيك الفيلا ديالو ما عرف حتى شي واحد عنده ديك الفيلا، لا ولادو لا مراتو لا اهلو لا كذا لا طاطا لا هذا، لا حتى شي واحد ما عرفو، زعما ساتر راسو. وراه بزاف الناس عندهم هاد القضية هادي، بزاف الرجال ديال هاد القضيه، بزاف الرجال تيخبيو على بزاف د الحوايج. انا عشت واحد الواقعه، واحد النهار واحد خينا تسرقات ليه 120 مليون، تسرقات ليه من البيرو ديالو. هو transitaire، تيدير عرفتو ال transitaire، تيجيبو السلعة من برا ويديرو السلعة من برا وهذا، وداو له 120 مليون من البيرو ديالو، واحد ال coffre في البيرو ديالو، وذاك ال coffre مخبي في واحد الجهه. ومشينا لقينا coffre واحد الجهة ما يمكنش نشوفها الا هو، عرفها الا هو، شكون اللي حضاه، شكون اللي صورو، شكون كذا، شكون هذا، ما عرفتش. وتعرف المعشرين عندهم فلوس ديال الناس، المعشر تاع الشغل transitaire عندهم فلوس زايدة بزاف، حاطه في واحد الصندوق في واحد الجهة تما، واحد ال coffre. شكون اللي حل ال coffre داه؟ الله اعلم. لما سخف وما لقاش الفلوس وكذا، وجات مراته، تقول ليه شحال داولك؟ تقول 120. 120 شنو؟ 120 مليون منين جاتك؟ ديال من؟ واش ديالك؟ تقول له صافي بعدي منين انت؟ اقول لي 120 مليون منين؟ ديال من؟ قول لي ديال من؟ وديالي 120 مليون حطها هنا. ما قالش مرتو كاع واش عندها 120، مرتو كيف في حنا ما عرفنا كاع، ما عمرنا سمعنا على هاد 120 مليون ديالو حطها هنايا، ما هي في بنكه، ما هي هنا، ما هي هنا. بزاف الناس ما تيعلموش. كما قلت لكم واحد النهار، كاين شي ناس تيفتخروا تيقول شتي المراة عندك والله ما عارفانيش تنتخلص، شتي المراة عندك والله ما عارفاني فين تمشي. والراجل يعرف مرته اش عنده. الا كانت ثقة ما بين الرجل والمراة تكون ثقة كاملة، ما تكونش هيك ولا ما تكونش كاع تماما. داير معها الاولاد وباقي نكر عليها ما عرف شحال من حاجه، يعرفوا شحال تتخلص. وريها فلوسك فين كاينه، وريها الدار اللي عندك، عندك شي مليك ما تخبيش عليه، عندك شي ملك ديالك، عندك شي حاجة ديالك ما تخبيش عليها. راه انت شنو تتنوي زعما؟ لا هو ما غيموتش دابا، بلاتي ويموت. حيت حنا فينا هذا المرض هذا، حنا لقينا حادثه تسير في الشارع، حادثه تسير، تيجي تيطل تيشوف شي واحد مجبد، مالو مالو خو مالو؟ ضربته الطوموبيل، مسكين كان دايز من هنا والطوموبيل دايز من هنا، ما توقعش، تيكون في خاطرو انا ما توقعش ليا. ولا شي واحد سمع شي واحد. مريض ومات، تيقول لي فلان مات، مات الله وباقي jeune ومالو، تيقول لي واه مسكين صحيح، تيقول او لا صحيح مالو، تيزيد لا قال لي كان عنده القلب، القلب انا ما عنديش القلب، خاطر يقول ما عنديش القلب. الا قال لي راك عنده la tension، انا ما عنديش la tension الحمد لله. ولا قال لي ما كان عنده والو، تيبقى يسولو، تيقول له راه قدك في العمر، وهي قدي ولكن مالو، وما يمكنش، حيت حنا في عقليتنا حنا ماشي انا اللي غنموت اليوم، ماشي انا اللي غنموت. تيخبي على مراته ويخبي على ولادو، زعما ما غيموتش دابا، واحد النهار غيعرفوا، mais دابا لا ما يعرفوش، حتى من بعد يعرفوا. بحال هذا مخبي دار على ولادو، تا واحد ما عارف عنده ديك الفيلا، تا واحد بوحدو هو اللي عارف ديك الفيلا عنده. تخيل هذه. وقلت كاينين الناس اللي فيهم هذه القضية هذه، تيخبي يخبي ويكاشي على مراته وعلى ولادو، تيخبي لا قلت لهم غيجيو يطبوا لك، لا قلت لهم عطينا، لا قلت لهم كذا كذا. شو عندي في القهوة تيقول ليه ودابا المراة فهمتي غتشوف عندي الفلوس، صافي وتنوض ارى ليا ارى ليا ارى ليا، وتيخبيو. هو الغلط فين كاين؟ هي مرته ما تتصحب عنده، تيخبي عليها فلوس، تتصحب ديما باقي عنده فلوس، وتتقول لي اعطيني اعطيني. النهار اللي تتقول لي اعطيني ما بقاش عنده، تنوض معاها صباط، تيدابز معاها وتنوض معاها صباط، تيبقاو يدابزوا وعريتيني منين جاتني الفلوس. الانسان يقول له وليدات واش عنده في مانطو، يقول له وليدات واش عنده في دار، واش عنده شي ملك، شكون وليداتو صحابو. احسن ما دير قول ولادك فين غادي، قول ولادك فين غادي. المراة تقول لك فين غادي، انا جاية، فين غادي، انا جاي معاك انتيا. تتيجيو عندها، السلام عليكم، راجلك هو فلان، ايه لا اله الا الله محمد رسول الله، مالو سيدي، راه مقتول في واحد الجهة ولا شي حاجة ولا. اجي لا واش تعرفي شي حد؟ لا لا سيدي. تعرفي صحابو؟ لا لا سيدي. عارف عنده شي دار تيمشي؟ لا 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 سيدي. شكون يحرم؟ الله اعلم سيدي. شكون يعيش؟ الله اعلم سيدي. ما عم تيشرب؟ الله اعلم سيدي. تيقول المراة والو، تيخليها والو، ما تتعرف حتى حاجة عليه. لا تطرى شي مصيبة تيبغوا البوليس ياخذوا منها غير شي معلومات، ما عندها والو. بحال هذا نهار هذاك خينا قتلو مشى، مرتو تتقلب على راجلها، تيطوان البوليس تيقلبوا راجلها، الجدرمي تيقلبوا راجلها، راجل disparu ما كاينش. دخلوا فيها البز الناس جاو من سبليون، شي وحدين دارهم الحشيش، يمكن سرقوه داو دابا يبان، كذا كذا. تيجي شي وحدين تينصبوا على المراة، ريان طلع قال لك راه في اكادير، راه قال لك في اكادير، انا طلعت تما نمشي نقلب. شافوا الناس في اكادير في واحد l'hôtel، المراة مسكينه عليها تعطي بها كثير قلب عليها كثير قلب، السيد راه ميت مقتول مرمي. خذوا هذه الفائدة. هذاك الخدمة من قتل دخينا ودا ديك الفلوس، دا واحد 40 مليون، هبط لبلادو، هذا سوق الاربعة لواحد هذا، كمد فلوس تهلا فيها واحد الجهة وبقى تيعيش عادي. هبط لهاد المدينة، مشى يقصر هنا، مشى يقصر هنا، يتسارى هنا، يدير خسر يلبس، ما بقاش تيقرب حدا الشمال ولا يعطي راسو للشمال، على الجنوب غير الجنوب. طار مع واحد الدري عنده 207 مرسيدس 207، اللي هي ديك المرسيدس fourgonnette. هذاك خينا تيخدم بها، تيهز بها السلعه، تيهز بها الناس، تيدير بها ذاك النقل السري، يهز بها عباد الله ما بين الدواوير. هذا هو خدم معاه زوينه، خدمة مع ذاك الدري. هذاك الدري باقي jeune وعنده باه وما عندوش مو وعنده اختو، اختو هي اللي مكلفة لهم بالدار ان مو ماتت. باه مكلف فلاحة ومكلف بهاديه ومكلف كذا. السيد عنده واحد الحانوت معاون به، السيد شوية لاباس عليه، ودير ولدو هذيك زعما الدري خرج لا قرايه لا هذه، عطاه باش يخدم بهذيك. هذاك الدري تا هو انحرف شويه، الخدمة في الليل اشرف، الخدمة بالنهار اشرف في الليل، الخدمة بالنهار اقصر في الليل. با ما تيحاسبوش على المداخيل، هو تيلعب. تلاقى مع تخينا، اش شنو لقى؟ الرذيلة وهي الخمر والبنات وديك التخربيق. تلاقاو بجوج، وديك المسجلة اللي تيديروا بعد دوك الخطافه ديال هذا 207 ديال فيها مسجله فيها الشيخات، حيد الكاسيت جبد الكاسيت، حيد السيدي جبد السيدي. ديك الحياة راه حنا تنعرفوها ديالهم. تلاقى معاه في النهار خدام معاه، يهزو بلايص، يهزو السلعة كذا، في الليل انا فاليا. ديما ديما ديما. واحد النهار هذاك الولد جالس هو دخلنا تيتحدث معاه، تيهضر معاه ويبدا يشكي لي من بواه. قال لي ودي هاد الوليد عندي ما شنو غيدير بالفلوس، غتيجمع غتيجمع باع الزرع، تيجبد واحد الصندوقه تما عنده في الدار يدير فيها فلوس، سد عليها في اربعة السواد، باع الصوف يجي يدير فلوس، سالنا الشمندر داه l'usine، مشي ديتو l'usine تخلص، جا تيخشي في ذاك الصندوق. نقول له با ديهم البنك، تيقول اش غيديروا ليا البنك، خليهم حدا تنبغيهم. جا فلوس السوق خشيهم تما. يا صاحبي انا تنقول له الاخر، تيقول لي راه باك والحرام الاخر وباك وكذا وهذا. لا صاحبي، خصو نبدلوا الطوموبيل بعدا على الاقل. تنقول له با بدل لي الطوموبيل ناخذوها جديده، ما بغاش. تنقول ليه كذا كذا، وبدا تيفوح على الاخر، وفي ذاك الفوحان ديالو تيبين بان هذاك الشيء كله غيبقى ليه، داك الزرع ديال با، ديك البلاد اللي فيها الزرع، وداك الجرادي وداك التربيع، وباه كذا، وباه لاباس عليه، وتيدير في واحد الصندوق وتيخشي الفلوس تما، تيصدر 4 السوارت وكذا وكذا. الاخر طاحت عنده الفكرة، قال هذا طفل ابن غني، وخطط وقال هذيك الدار شكون اللي فيها هذا تيدخل ناعس، هو ديما معايا سكران في بيته، وعارف ليه بيته، ودخل معاه حتى هي لدارهم، وقصر معاه حتى هي في دارهم، باه تينعس ليه واختو تتنعس ليه. عرفت ديك الدار ما فيها كلاب ما فيها والو، غادي ينبحوا عليه وخاف العروبية. عرف المنافذ ملي غيدخل عليهم، ملي غيدوز، وصوب مزيان، وعرف بانه كان واحد الصندوق، وداك الصندوق فيه الفلوس في البيت ديال باه، وباه تيجمع فيه الفلوس. خدا الخطة ديال الجريمة اللي غيقوم بها من فم ديال الدري. بزاف الشباب تيسمعوا ليا، الشباب تتصل بهم، تلاميذ وطلبه وكذا وناس وهذا وهذا، وبزاف الناس غتفيدهم هذه القضية هذه. النبي صلى الله عليه وسلم تيقول، النبي صلى الله عليه وسلم تيقول اقضوا حوائجكم بالكتمان، قضي غرضك وسد فمك. اقضوا حوائجكم بالكتمان، وهذا حديث صحيح. واخا انا تعرفوني في الدين ما تعرف غير الصلاة ودوك الايات الصغار تنقولها ديما، وما تنبغيش نزيد في الدين، وما تنبغيش ندخل في خطاب ديال الدين، حيت من تندخل ما عنديش جهد بنزيد في الدين، ما عرفش الدين مزيان، تنزيد تنوحل، وبقيت تنتجنبوا الا الحوايج اللي عارفهم متثبت منهم، بحال هادو اقضوا حوائجكم بالكتمان. غادي يسد فمو. شحال من واحد يعاون على الخيرات ديال مو وعلى الخيرات ديال باه، اش عند مو تيبغي يتباهى قدام الدري، يبقى يعاود لهم الوالد دابا عطاني 50,000 فرانك، عرفتي واش شكل، دابا الوالدة تعطيني قدا وقدا، دابا كذا دابا كذا، يبقى يعاود على دارهم، ويعاود على باه، ويعاود على عائلته، وتيبغي يتفاهى قدام دوك الناس اللي ما عندهمش، تيبغي يبان قدامهم. بحال شي دراري مساكن تيجيو من الخارج، ولاد الجالية ديالنا تيجيو، ومن تيجي هنا تيجي بالطوموبيل في هذاك الباف الدف الدف، وتيبقى يبين الدراري هذا ما تيغدروا شي واحد سرق لي شي حاجة ولا قتلوه ولا ديو لي شي حاجة، ولا تيدي ناس اقل منه ماديا باش يتباهى عليهم، ما يقدرش يمشي عند واحد على منهم. هذاك كان تيتباهى عليه هذاك لانه انا احسن منك وانا واعر عليك، وبا عنده هذا وطاطا وحنا كذا وكذا. والشراب ديما المجامع ديال الشراب فيهم الكذوب، سكيريه تيسكروا مزيان تيبداو على الكذوب، هذه معروفة. تيبدا يكذب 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 حتى ما عرفتي شحال من واحد يحضر عليهم حتى تيخرج تيبقى يهضر على نازا ويهضر على المريخ ويهضر على جدادو، وحنا الشرفة عندنا الظهير، حنا تعرفوا الناس ديال الشراب كيكذبوا بزاف. يمكن الخمر تيدير لهم داكشي، يمكن ما تنقولش كلشي، تنقول واحد النوع. وكاين شي وحدين ما شارب ما والو ما حتى شي حاجة كاع، حنا تنذكروا هذا قلنا سكري على هذا سكران بقى تيكذب عليه، في الشراب تيكذب عليه. تنهضروا على شي ناس، على شي بنات، على شي بنت في المجموعة ديال الصالون تبقى تكذب عليهم، بقى توشي وخرج تيكذبوا. حنا تنتباهوا غير بانني عندي فلوس اكثر منك، احسن منك، هادشي اللي عندنا بالتباهي. التباهي قليل فاش يكون عندنا التباهي في الثقافة، في العلوم، في شي حاجة، في الدبلومات، في كذا وكذا. عندنا بعض الناس اللي هما هذا، ولكن عندنا واحد الناس يتباهوا غير ما خاصنا تاخير الحمد لله وما كذا وطاطا وكذا. هذاك بقى تيكذب عليه وتيخربق عليه، الاخر يعطي عليه فكرة. واحد الليلة سكن مع ذاك الولد سكران، وصيفطو سكران للدار، دخلوا للدار سكران، وقال لي بسلامه، قال لي بسلامه، ما مشاش. جا القنت ديال الدار، عندهم واحد الحوش، جا واحد القنت وريح وبقى سامر على الدار. الدري تفضوا معناها نعس، باه تفضوا معناها نعس، البنت تفضوا معناها نعسات. اولا، ثانيا تخلي له مقيد ديال النعاس باش يشخروا. بقى سامع عليهم كاس واحد ساعتين تما، تتيقد منهم بانهم نعسوا ويدخل على الدري هو الاول. الدري سهل، الدري ساهل تيشخر باين، واخا دخل عليه حل الباب، شدوه ذبحوه فاض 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 فاض، ذبحوه شدوه مزيان صافي، خلاه تما مذبوح مزيان. عرفوا بانه تذبح تقتل، تركل الدري واحد شوية ومات، وسكت ما ناض والو. هو يمشي لباه. باه ساد عليه، دق على باه، دق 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 دق، باه هو يحل. شكون؟ طاف الراجل مسكين من الفراش، واخا كان الدورة ما يشوفش مزيان. هذاك اللي تينوض من الفراش وفيه النعاس راه ما تيشوفش مزيان قد داك اللي فايق، واخا يكون واحد في الظلام بجوج، داك اللي فايق واقف تيشوف في الاخر احسن من داك اللي ناض من النعاس تينوض دايخ ما تيشوفش مزيان. تيقول لي شكون تيشوف فيه الاخر؟ دار دفعوا لداخل البيت، خشا فيه موس، طيحوا قتلوا. البنت سمعات داك الضجيج، والبنات حنا تعرفوا بان المراة نعاسها خفيف على الراجل، الله عطاها هذا الشيء خفيف على الراجل. وناضت البنت وهو يتلقى لها، تلقى لها وهي تهرب، هربات عطاها الطفل ظهرها، بقات تجري طاحت برا وبقى تابعه ويطيح في واحد ال fossé، وهو يهبط على الطاف ضربها وخلاها تما. تيقن بانها مات ورجع وتيقلب في ذاك البيت ديال الاب حتى وصل لذاك الصندوق، هو يهرسو، هو لقى فيه 17 مليون، هو يجمعها، قال هادشي اللي عندهم، هو غرضو غير الفلوس، غرضو غير الفلوس، هزهم وعلق وزاد زاد قبل ما يطلع النهار. البنت بقات طايحة تما، الاب ميت، الولد ميت. البنت ما ماتتش، البنت واخا دوك الضربات اللي فيها غارقين وهذا، بقات مسكينه تتشبت بداك الربيع وداك الشيء وتتغوت وما تقدش تغوت، وتغوت وما تقدش تغوت، وغادا تتحبوب وتطيح وتغوت. تفاقوا شي جيران، اش كاين ما كاين، ها البنت ناري هذا ناضف. دخلوا الدرك الملكي وجاو في عين المكان، وما عرفتش 4 الصباح واش كاين ما كاين. نوض البنت ما البنت، تلقاو هذا ميت وهذا ميت. علاش تنقول لكم ديما تنقول التماره ديال المخزن، التماره ديال المخزن. شوف دابا هاد الدراكين جالسين في ال poste ديال من 4 الصباح وتجيهم بحال التدخل هذا، والتدخل هذا من ديك 4 الصباح والله لا نعسوها. خاصهم يديو البنت للسبيطار وداوها ويديروا المعاينات ويشعلوا الضوء في ديك الدنيا كاملة، ويديو الراجل la morgue ويديو ولدو la morgue، يدخلوهم على l'autopsie ويتسناو النهار يطلع ويرجعوا لعين المكان ديال العسابه. هذاك الدار واحد ما يدخلوا في الصباح، يدخلوا باش يديروا مصلحة الجريمة ويقلبوا على البصمات وكذا، هما جابدين فيها. توصل لهم 11 ولا 12 يديروا تقرير الوكيل الملك، الوكيل العام، تيديروا ها باش التماره اللي كاينه، كيفاش تخلق هاد التماره هذه. ابقاو الجدرميه خدامين في ديك القضية. اجبد يا ما جبد، البنت مشات السبيطار، في السبيطار دخلت في الكوما. الله، شكون اللي غيقول لنا شكون اللي قتل؟ الامل بقى في البنت، البنت هي اللي عارفه شكون اللي قتل. الامل بقى في البنت، الا ماتت البنت سالا كل شيء. الا ماتت البنت فضينا، باها مات، خوها مات، هي بقات حيه. بقات البنت سيمانه وهي كوما، وهي مغميه مسكينه، داير لها السيروم مغميه. حتى واحد السيمانة بقات تيهضر معاها تهضر شي شوية. الطبيب هو اللي تيقول عنده الحق باش يدخل عند المخزن ما يدخلش. خصنا نعرفوا واحد القضية، وهذه بالنسبة لضباط الشرطة القضائية لا درك لا بوليس، بانه متى يكون واحد في سبيطار ضحية ديال ضرب او جرح او حادثه سير او ضحية ديال شي جريمة او شي حاجة، وبغوا البوليس يستفسروه، الا باتفاق مع الطبيب اللي مكلف به. راه يقد تدخل انت عند واحد ديال الاكسجين ودير ليه السيروم وتدخل السلام عليكم السلام، وتدخل هاز داك ال dossier ديالو، الشريف كي بقيتي شوية لاباس بخير بسم الله سميتك اسيدي كيفاش وقع؟ يدخل الطبيب يقول اش تدير اسيدي، اش تدير؟ ما عطيتكش امر تدخل عنده، ما تهضرش معاه. خص اولا ديما ضباط الشرطة القضائية يمشي عند الطبيب اللي هو مكلف به، نقدم راسي والسلام عليكم السلام، حنا سيدي الدرك الملكي وحنا الامن وكذا، هي مرحبا خويا. بالنسبة لذاك السيدة اللي كذا وداك السيد واش يمكن نهضروا معاه؟ الطبيب هو اللي تيشوف، تيقول اخويا اليوم لا، اليوم ما يمكنش، او بعد غدا اجيو، وبحضور الطبيب، حضور الطبيب. الطبيب خصو يجي تما باش يشوف السيد كيفاش تيهضر، واش قاد يهضر وهذا، لانه تقد توقع السيد تيعاود للضابطه القضائية وتوقع شي حاجة، توقع شي attaque، يتشنج ولا ما يبقاش يتنفس ولا يتفكر داكشي ويبدا يغوت. الطبيب خصو يكون حاضر، يكون في عين المكان، وتيقول تفضلوا اسيدي هضروا معاه، وتيكحز الطبيب ويبقى يشوف فيه، وما قابلش الهضرة ديالكم ما تتهموش، تيقابل المريض ديالو شنو عنده وشنو هذا وشنو هذا. لان باش تمشي عنده direct وتسولو direct ما يمكنش. ثانيا في المحضر ديال المعاينة. انا علاش مرة مرة تنهضر مع الضابطه القضائية في المحضر المعاينه، تنقولوا حنا تنتقلوا لعند مثلا كيكون ضانين ولا يكون دايرها ولا ما يديرهاش، السيد تيهمكم نتوما تيهمك، حنا ننتقلوا الى واللي هو طريح الفراش بالمستشفى كذا كذا. تندخلوا عند هذا السيد تلقاو ممدود على فراشه، داير ليه الاكسجين، داير ليه السيروم، كذا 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 كذا. نتاكد منه بانه هو الشخص نفسه اللي تيهمنا. تنعيطوا على الطبيب، يحضر الطبيب، الطبيب مسمى فلان، ناخذ منه استشاره، اسمحوا لنا يرخص لنا باش نتصنتوا ليه. تسمح لنا وتيقول لنا يمكن لكم ديروا، تنكتبوها، تسمح لنا باش نستمعوا لهذا السيد في محضر قانوني في وسط المستشفى وبجانبه وكذا وكذا، بجانب المريض. تسمحوا لي باش تصنتوا لي تما وناخذوا من عنده المعلومات تما في السبيطار. خدينا الطبيب قال لنا يمكن لكم ذلك. هذه راها في المساطر اللي فيها اللي قد الله يحفظ تخرج فيها شي تبعات خايبة. انت تتصنت ليه ويموت لك، انت تتصنت ليه وتوقع ليه شي حاجة، والطبيب ما اخبار يجي الطبيب شكون سيدي، شكون دخل عنده هنايا؟ حنا شكون انتم سيدي؟ حنا البوليس. شكون دخلتوا عنده سيدي؟ واش استشرتوا معنا حنا؟ شكون كنتم تهضروه؟ ما خصوش يهضر صاحبي. ها هو داك ال tuyau دار ليه ودار ليه ودار ليه. مشكل ديما الطبيب يحضر ونصنت، والطبيب حضور الطبيب نصنتوا ذاك السيد، لان اثناء استماع اليه تيبقى تحت المراقبة الطبية من طرف ذاك الطبيب. هذه مهمة، والطبيب راه مسؤول على السر المهني، راه ما يمشيش الطبيب يقول لهم رجعوا عنده البوليس وقال لهم قالوا ليه، مسؤول على السر المهني. الا الطبيب كان حضر هو ذاك السيد هما تيتصنتوا ليه وخرج السر المهني وتحسب عليه وتشد يتقدم العدالة، باش نكونوا هاني من هذه القضية هذه. المهم تصنتوا السيدة، البنت جاو عندها الدرك تبع السبيطار، ما بقات تطفيق، جابوا الطبيب قال لهم تصنتوا ليها. قال كيفاش وقع بنتي؟ قالت لهم فلان اللي مع خويا وتيكون مع خويا. هي تتعرفوا. مشاو رجال الدرك تيقلبوا عليه حتى عرفوه، قالوا لهم عند واحد خالته، وديك خالته بعيدة في واحد الدوار اخر. ومشاو طربسوا ليه وشدوه وجابوه. جابوه عنده ما يدير، اعترف. هذه راه بنت شافته، البنت شافته هو، عرفاته في الليل، هو باين كان تيجي مع خوها، ما لقى ما يقول، اعترف ومشى للحبس وقدموه وتحكم المؤبد، لان القتل العمد والسرقة متبوع بالسرقة، مشى المؤبد. راه حتى الاعدامات القضية هذه كيمشي مشى هو المؤبد، قاتل جوج الناس كلها مؤبد. محكمة قالت الحكم ديالها ما يمكن حتى شي واحد يطعن، احكام ديال المحكمة، لا انا لا غيري. مشى المؤبد. هذاك اللي في طنجه دابا هو مشى للحبس، تخبى في الحبس. شنو قال في الحبس؟ الله بعدا فلت من داك خينا ديال تطوان، داك اللي قتلو في تطوان، قال الحمد لله. البوليس في تطوان وصلتهم واحد الشكاية تتقول فيها واحد السيدة بان واحد من عائلتها تيقول على الرجال اللي غبر بان عنده واحد الصديق ديالو وقديم معاه وكان معاه في هذا، كان معاه صاحبه تيجي معاه وتيمشي معاه وكذا وكذا وكذا. خصنا نسولوه هاد السيد راه كاين واحد الصورة ديالو وكاين شي معلومات ديالو، لقاوهم في شي وراق تما ديالو. وجا واحد الصديق ديالو من برا وقال لي ما ودي من الناس اللي كان تيجيب لي واحد السيد من النواحي ديال الغرب، تيجيبوا لي وتيقدموا لي، تقول حتى هو تيبيع ويشري معنا كذا وكذا وكذا وكذا. ولكن داك السيد براسو ما عرفش بان هذيك عنده دار، يلا تعرف بان هاد خينا صاحب هاد خينا وهما مصورين معاه وجالسين معاه وتيعيطوا لي فلان وتيعيطوا لي كذا وتيعيطوا لي كذا. هاد السيد خصكم تقول لهم تجيبوه، راه تيخدم معاه. فين غبر هاد السيد؟ الا غبروا بجوج غبروا بجوج، الا بقاو بجوج بقاو بجوج. تعرفوا تيجي معاه، تعرفوا تيكون معاه. الناس داك السيد تيشهد، العائلة ديالو تاكد لهم، جا عندهم شي 5 المرات ولا 6 معاهم. فين هو؟ يمكن تنساتو العائلة من غبر الراجل كان راه معاه، ولكن داك السيد زاد اكد بانه داك السيد خصهم تبحثوا عليه. دوك المعلومات القليلة وديك التصويره ولا جوج اللي عندهم معاه، مع ولدهم ذاك الوقت ومع مراته، مع عند المراة وعند والديه، استطاعوا البوليس باش يعرفوا شكون هو السيد، وهو فلان بالفلان، وهو اللي ساكن في نواحي سوق الأربعاء، هو صاحب نادي في الحبس. جاو عنده السجن وبانتداب قضائي وبترخيص من السيد الوكيل العام، عطاوه للبوليس. البوليس مشاو بحثوا معاه، بغى ينكر، بغى يدور من هاد الجهة ولا هاد الجهة، بغى يدور من هاد الجهة ولا هاد الجهة. لا، عمقوا معاه البحث، عمقوا معاه البحث. شتسناو مني يقول لكم عاوتاني هما يزيروه؟ الله اعلم، انا ما كنتش مع البوليس ديال هذاك، زيروا ولا ما زيروش، زيروه، لان يلاه كانت صورته عندك سيف هذا السيد. عمقوا مع البحث، قال لهم هادشي كاين. قال فين هو الراجل؟ قال لهم في دارو. فين دارو؟ الفيلا ديالو. ان الفيلا ديالو؟ قال لي الهيب خارج على طنجة، خارج على تطوان، ما بين تطوان وطنجة وكذا. تورينا هاد الفيلا؟ غنوريكم هاد الفيلا. مشاو الفيلا، لقاو الراجل ساهله، لقاو حلوا الفيلا، تلقاو داك السيد ساهله، داك السيد تنفخ، الله يستر الجثة ديالو، ونحلت الجثة ديالو، وكربت الجثة ديالو، بانوا العظام في الجثة ديالو، انها مده راه شي عامين والسيد تما شي عامين، وحتى واحد ما عرف ديك الفيلا. وقال لهم كيفاش قتلتو؟ قال لهم كيفاش كيما عاودت لكم. شوف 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 هاد العقلية اللي عند بعض الناس. هضروا على المجرم، شوف هاد المجرم ما تيبين ليه يولي لاباس عليه ويدير فلوس وكذا الا بالسرقه. هاد العقل عند بزاف المجرمين، تيبان لهم شي مجرمين، شي وحدين تيبان ليه الفلوس، تكون عنده فلوس ويخبي الفلوس ويدير الفلوس ويدير الفلوس، الا يدير عباد الله ديالهم بالطريقه، بهذا، بكذا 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 بكذا. ما بانش ليه بانه ديك 40 مليون اللي دا السيد هذا اللي ذكرنا الاخر اللي مات، ما بانش ليه بانه كيدير بها مشروع، يدير بها مراة ويدير عليه مشروع يمشي هكذا وكذا، حتى نهار يحصل بعدا يخلي ولادو باش يكونوا. همه هو او هم بزاف المجرمين هو يسرق الملذات واللعب، يسرق الشرابات والدريات والبنات وكذا، يسرقوا بزاف منهم تيديروا هذا الشيء هذا. بزاف المجرمين بحال تيسرقوا ال portable، البنات والرجال في الطريق، تيسرق portable تيبيعو تيمشي يجيب الشراب، تيسرق portable تيبيعو تيمشي يجيب الشراب، ولا بغى يجمع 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 دوك الفلوس اللي تيسرق ويدير راس مال ويدير به شي حاجه. لا، لان الكتاف عندهم خاويين، المجرم كتافو خاويين، النصاب كتافو خاويين. شنو دوك النصابات؟ تيكون نصاب غليظ ومفورمي واش منها، راه كتافو خاويين، والله ما يقد على الخدمة والو، تعرف غير ينصب، كذب على الناس، دير هذا طا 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 طا. هذه حرفتهم، وهذه هي الحرفة ديال هاد خينا هذا اش دار، وتحكم في الاخر بالاعدام، تخدم الاعدام وراه باقي في الحبس. وكما تنقول لكم تنتمنى ليه الموت، وهاد الناس ما تتمنى الموت لانه لا يصلح لشيء، غيخرج وغيدير هاد القضية هذه. نتمناو من هاد الرسالة توصل وتستافدوا من هاد الشيء هذا، و ما بقى لي ما نقول لكم، والسلام عليكم ورحمة الله، والى الحلقة القادمة ان شاء الله.